شو فرحان؟ طمني، لقيته؟ لحظة مرت عمي لاخذ نفس. ايه؟ هلا بلا نفس فرحان، طمنا شو لقيته؟ ما لقيت شيء وما في ولد اندعس. اخ طمنتني. والسيارة؟ ما حد بيعرف عنها شيء يا مرت عمي. واحمد؟ احمد؟ احمد كمان ما حد بيعرف عنه شيء، بجوز اخذ سيارة رجع المحل مرت عمي. يعني لا في حادث ولا في حدا اندعس؟ لا. لك انا شو رعبتنا هي بهالسرعة؟ الكلام اللي حكوه الناس غير الكلام اللي حكته عواض. لكن قال السيارة ماشي بالشارع ووقفت بأرضها، شحطت شحطة قوية، وكان في ولد عم يركض، الظاهر كان عم يقطع الشارع، وهذا كل شيء. بس هيك؟ بس هيك حكوا اصحابي المحلات بالشارع. بس يا لطيف يا سمار، قال شو سيارة فخمة. اخ طمنتني فرحان، هلا ارتاح فؤادي. 5 كيلو خبز بدي وزع بالشيخ محي الدين. تقبرني فرحان، بركي بتمرق لعند احمد محل ما عم يشتغل، بس تطمن لي عليه، يبعث لي حمى عملت له يبرق ما داق واضرب. سمار انا ما تغديت، جوعان. تقبرني فرحان، ترجع تاكل انت وياه. روح الله يرضى عليك فرحان. فرحان جيب لي سطل لبن طريقك. ايه تكرمي مرت عمي. لك روح هلا مو وقتها. اعطيني الصباط. الو نعم اهلين يا اخي. ايه هون بيته، انا امه. ليش هو مو بالمحل؟ هلا بعت فرحان لعندكم. من امتى؟ من ساعتين؟ اجا وراح. إيه طول بالك يا اخي، طول بالك. ماشي الحال، تكرم عينك، بس يجي دغري ببعث لك يا انا. ماشي، مع السلامة. لا لا ما بنسى، مع السلامة. شو امي وينه احمد؟ مو مبين يا سمر، هذا معلمه لاحمد، قلبه عم يفور هيك ويغلي. لك احمد مو مبين والسيارة مو مبينة وصاحب السيارة عم يستنى. وين شبابك يا احمد؟ بدي تقبريني انا مالي قلب. الو اهلا وسهلا. خشت لي طبلة اذني يا اخي، حاج تعيط. اهلا وسهلا. ايه ايه عرفتك، اهلين. ليش عم تعيط؟ طول بالك عمو الله يخليك، نحن مشغول بالنا على احمد مثلك تمام. طول بالك عمو، وين بده يروح يعني؟ لا انا ولا امي بنعرف. ايه خلص ولا يهمك، نحن اول ما يصير عندنا خبر بنوصل لك الخبر ساعة الساعة، منيح؟ شو؟ لا عمو، شو تخبر الشرطة؟ الله يوفقك. الا يطول بالها شوي، شو يخبر الشرطة؟ امي يخبر الشرطة؟ لا لا الله يخليك مستقبل اخي، لا طول بالك، طول بالك، انت بتعرف احمد ماله بالعادة. ايه واذا حقه ملايين يعني؟ ليك اخي احمد عينه شبعانه كثير. طول بالك، خلص خلص، ايه فهمت عليك. عمو نحن مو طالع بايدنا شيء، لا السيارة معنا ولا الولد معنا، واحمد ما بنعرف وينه. خلص نحن بعتنا ندور عليه بكل محل، ولا يهمك. فهمت عليك. اي خبر بيوصلنا بنرد لك بساعة الساعة، منيح؟ الله معك.